أصدقائي، تحية للجميع. تنتمنى كلشي يكون في أفضل الأحوال. اليوم إن شاء الله فيديو جديد غادي نناقشوا فيه التشكيلات ديال الأصدقاء اللي بعثوا لي التشكيلات ديالهم، وغادي نشوفوا التشكيلة والمميزات ديال كل تشكيلة والعيوب ديالها إن شاء الله في هذا الفيديو. كونوا معنا. بالنسبة للتشكيلة الأولى ديال الصديق، هذه التشكيلة ديالو كتعتمد على المدرب يوخيم لوف. التشكيلة ديالو 4-3-3 بأظهرة. بالنسبة التشكيلة صراحةً مميزة. بالنسبة للحارس من الأحسن يكون كورتوا بلاصة داك الحارس البرتغالي. بالنسبة لخطوط الدفاع فان دايك، بويول لا نقاش عليهما. الأظهرة صراحةً اللاعب ديفيز رائع. بالنسبة لكافو، تقي شوية، من الأحسن يكون عندك شي ظهير يكون أحسن، يكون سريع من كافو. بالنسبة للخطوط وسط الدفاعية، من الأحسن تلعب لاعب ارتكاز واحد، إما سكوزو ولا كيميتش. بالنسبة لمودريتش يكون وسط ميدان. صانع ألعاب، صراحةً صانع ألعاب رائع رونالدينيو. في دوزيام ميطا يدخل برونو فرنانديز، يقدر يسجل لك الأهداف من حيث عنده التسديدات. بالنسبة لكريستيانو رونالدو صراحةً هذيك هي بلاصتو. أما صلاح من الأحسن، هناك من أفضل من صلاح بمرات. من الأحسن تلعب إما ديمبيلي أولا ليو ميسي في ذاك المركز. بالنسبة لرأس حربة، مبابي يا رائع. دوزيام ميطا فان باستن، واخا فان باستن ما كيقنعش، خصوصا هاد النسخة هادي ديال الأسطورة. من الأحسن تكون عندك النسخة ديال الإيكونيك مومنت، نسخة رائعة ديال بشعار اي سي ميلان، غادي تكون أحسن. وندوزو التشكيلة الثانية ديال الصديق. الخطة الثانية ديال الصديق، خطة اللي كتعتمد في الأساس على 5-3-2. صراحةً التشكيلة ديالو رائعة جدا، وكيعتمد في الأساس على الإيكونيك مومنت. بالنسبة لحراسة المرمى، نوير. إلا كنتي كتعتمد على الإيكونيك مومنت كنصحك بيتر تشيك، وانت راه غتكون عارف هادشي. بالنسبة لخطوط الدفاع، خطوط الدفاع غير متوازنة صراحةً. بونوتشي ضعيف، كذلك بواتينغ ثقيل. وإنما إلا كنتي كتعتمد على هذا النهج ضد الخصم اللي تيعتمد على ترولو، بصراحة تنعطيك 10/10. بالنسبة لروبرتو كارلوس سريع، كذلك بارك جيسون. بالنسبة للاعب ارتكاز، من الأحسن كيميتش بلاصة نيدفيد. يلعب في الأطراف، ميليو تيران مع بيكام وبرونو فرنانديز. بالنسبة لبرونو فرنانديز صراحةً رائع، كذلك دافيد بيكام. ورؤوس الحربة صراحةً كريستيانو ما كيقنعنيش في بيس 2021. من الأحسن إما رومينيغا بلا توريس أو كرويف. وفي دوزيام ميطا تعتمد على توريس، يقدر يغير لك النتيجة. صراحةً الدكة رائعة جدا، ديكو، مارادونا، كيميتش، ميسي، كرويف. صراحةً خطة رهيبة وخطة زوينة. كنصحك أنك تغير المدرب، بما أنك عندك لاعبين أقوياء، خص تكون عندك الخطة قوية باش تستغل هاد اللاعبين كاملين في رقعة الميدان. وندوزو للخطة ديال الصديق الثاني. وبالنسبة للخطة ديال الصديق، اللي كتعتمد في الأساس على 4-3-1-2. صراحةً خطة مميزة جدا، وأنا كنلعب بالطور ديالي بها. صراحةً خطة رهيبة. بالنسبة لحراسة المرمى، نوير غني عن التعريف، رائع، حارس رائع. كيخرج الكرات، كيقطع الكرات ديال أصحاب ترولو. بالنسبة لوسط الميدان، كنصحك تغير لانجلي بشي مدافع قوي احسن منه. بالنسبة للأظهرة، ديفيز سريع، كذلك أرنولد سريع. وعندك في الاحتياط بافارد مزيان. بالنسبة لخطوط ارتكاز، كتعتمد على جوج، كتعتمد على كاسيميرو وكتعتمد على كيميش. هذا خطأ، ما خاصكمش تطيحوا في هاد الأخطاء. يكون عندك كاسور واحد أو قاطع الكرة واحد، أو
milieu défensif واحد، وكننصحك بكيميتش أحسن من كاسيميرو. فودين لاعب لا بأس به. ميسي كصانع ألعاب رائع جدًا صراحةً. أوباميانغ صراحةً مهاجم ضعيف. مبابي مهاجم رائع. بلاص أوباميانغ دخل كريستيانو رونالدو، في دوزيام ميطا دخل ليواندوفسكي. هاكا التشكيلة ديالك كتكون حسن. سيبايوس ضعيف. مندي لا بأس به. الحكومة بنزيما ما نقدروش نقولوا عليه ضعيف. صراحةً خطة لا بأس بها. خاصك أصديقي تلعب على الأيقونيات مومنت، هما اللي غادي ينفعوك بزاف في المستقبل. كنشوف عندك النسخ المطورة كثيرة. هذا أمر جيد، ولكن خدم على الأيقونيات مومنت غادي تحتاجهم وغادي تحتاجهم بزاف. ندوزو للخطة الأخيرة ديال الصديق ديالنا. كما كتشوفوا الخطة ديال الصديق اللي كتعتمد في الأساس على 4-4-2. في الحراسة المرمى إيكر كاسياس. كان إيكر كاسياس قصير القامة. من الأحسن يكون عندك بيتر تشيك اللي هو صمام الأمان في حراسة المرمى. بالنسبة للمدافعين صراحة الدفاع متكامل متجانس. بالنسبة لخط وسط دفاعي، بيكام صراحةً ظلم كبير بيكام كتحطّه في داك الوسط، والغريب في الأمر أن عندك باتريك فييرا. من الأحسن تلعب باتريك فييرا في داك المركز، وبيكام يلعب كجناح أحسن. هادشي هذا هو الرأي ديالي. بالنسبة لرونالدينيو عندك 10/10 صانع ألعاب رائع. بالنسبة للأروقة مارادونا، كريستيانو. هاد ستيل دو جو كيعتمدوا عليه القليل من لاعبي بيس. بالنسبة لرومينيغي يُعتبر أحسن رأس حربة، إلى جانب اللاعب الإسباني فرناندو توريس. في الاحتياط عندك بيكن باور. صراحةً ممتاز. صلاح ضعيف خصوصًا في هاد النسخة. أوباميانغ ضعيف. سون ضعيف. مبابي ضعيف في هاد النسخة هادي. ليواندوفسكي في دوزيام ميطا. صراحة التشكيلة زوينة وعجباتني. هو غير يكون عندك باتريك فييرا بلاصة بيكام. بالنسبة مثل هاد الخطط خصكم توازنوهم مع كمية اللاعبين اللي عندكم. بما أنك عندك لاعبين الإيكونيك مومنت بزاف، حاول تشوف شي خطة اللي ما تظلمش فيها اللاعبين في المراكز ديالهم. وتنتمنى تقبلوا علينا وعلى الرأي ديالنا، وشكرا بزاف. إلى اللقاء.